فين الوجه يوسف؟ وفين الوجه يوسف؟ فين غادي نمشيو؟ نمشيو للواد ان شاء الله. فين جا الواد؟ جا في الزاويه. فين راه يداوي معاك؟ دير الله. قطع بعدا. It's the motherfucking Eagle Double G. الله الواد. الغدا في الواد. الغدا في الواد ان شاء فين جا؟ الله. جا جهه الدشر الواد، معروفه زاويه الشيخ بالدشر الواد. شهر الواد في زاويه الشيخ. ان شاء الله. يلا. ومن تما نرجعوا نطلعوا للثلج ان شاء الله بحول الله. يلا سير. تحيه. ماذا يوسف؟ انا خويا نديروا على شريح ان شاء الله. يلا سير. هذا الحانوت ديال يوسف. خاصك شي حاجه في زاويه الشيخ حنا. سي عزيز هو مورانا. سي عزيز. لا النبي السلام. وصلتي يا سي يوسف؟ الحمد لله. اش كاين هنا؟ هنا كاين خيل اللحم، كاين salade، شويه. لا تقولوا زعما تبارك الله ما صحيحش ولا شي حاجه. شوف راه الدواء ياكل الدواء. وز معاه. هو بغا هكا. عا نهز معاك، عاي عا نهز معاك الصحيح. بلاك صحيح. ثقيل ثقيل باش نهزو حنا بجوج. كنشعلو في العافيه دابا. فاخر درناه لتحت ودرنا فوق العواد. السي يوسف راه كيجمع في العواد وتا كنت نجمع معاه في العواد. والبيئه الشيف مع العوافي. ايوا راه كلشي واجد هنايا. مناظر top calme. Calme ديال ال calme. لا طيرا يطير ولا وحشا يسير. غادي كاس عزيز. اختك. حلف عليه ما هو دجاج. ها؟ حلف عليه ما هو دجاج. خلي هذيك la sauce، خلي هذيك la sauce، خلي، انا مازال تحتاج، ما تعرفش. هذه تتسمى الدمار الشامل هذه. الدمار الشامل. حقيقي. يوسف الشواي. رجل الاعمال. مصروع مصروع، خاص غير شوية يصرع. عندك طاح واحد الطرف لتحت. شي حاجة ما تضيع. هبره هذيك. يوسف كول شي ما خليتي. بصحتكم الخوات. مرحبا بكم. فين جات هاد البلاصة عزيز؟ هذاك كاينه، شوف، كاينه الجنة على اليسار، شوف كاين الماء هو الجنه، كاينه جهنم على اليمين هو البشر. من الاخر شي الناس اللي كيعرفوا ينعتوا البنادم فين. اودي فين جا السد ولا داك ال barrage؟ Barrage فوق. مازال الفوق. رجل الاعمال مازال غادي نهز البيدو، غادي نهز ال sac à dos كراسة. فين الوجهة درك؟ والثلج. بسم الله، قربنا للثلج. انا جاني البرد. مالك؟ البرد. برد، راه قلت لك راه كاين البرد هنا، قلتي لي لا. ها هو مازال مكافح معنا السي الموتور هذا. يوسف. تحية للبرد. تحية للثلج. البرد. صراحة زوين الاجواء هنايا. ان شاء الله غادي يطيح، مازال غادي يطيح ان شاء الله في هذه السيمانة. غادي نجيو في شي عالم عليه غادي طيحو انت. والله اللي غادي يطيح هاد السيمانة. ضروري ان شاء الله غادي يطيح. ان شاء الله ان شاء الله. تا هكذا راه مزيان. فاش هذه هي البداية ديالو، دا الطيحه الثانية دابا اللي طاح، مازال ان شاء الله غادي يطيح. شوفوا كثار وغادي نجيو نصوروا واحد الفيديو.